السلام الكبيدات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ جيت وجبت لكم الجديد، فيديو اللي واعر بزاف، نتمنى تشوفوه حيت فيه طريقه خطيرة اللي كتخلي السبرديلات ديالنا او الاحذية الرياضية تولي كتشعل بحال الا جديدة. حيت دابا البنات سخون الحال، غنبغيو نغسلوهم باش نخبعوهم. نخليكم البنات مع الفيديو. بجوج مكونات البنات اللي موجودة في اي بيت. اول حاجة عندنا خمارة حمراء او baking powder، عندنا واحد نص حامضه. نبداو البنات على بركة الله. غناخذوا هاد الغليقه ديال المسحوق اللي كنخويو فيها المسحوق. هذه البنات كتصلح اللي كتدخل الماكينة، خوي فيها داك الخماره الحمراء او ال baking powder، كل شنو كيقولها. وغناخذوا ديك نص حامضه وغنعصروها فوق من داك الخماره. حاولوا البنات تاخذوا الحامض اللي يكون هكا كمية اللي يكون فيه الماء باش يعطيكم واحد الكمية اللي معقولة من عصير الحامض. انا البنات راه غنعمرها تقريبا كلها. تجربه رائعة، نتمنى لكم البنات تجربوها وتردوا عليا في les commentaires. صافي غتلاحظوا البنات بلي هذا الخليط راه ولا كيتجانس وكيتفاعل، كيدير واحد الكشكوشه. تفاعلت داك الخميره مع الحامض مع داك العصير ديال الحامض، وبداو كيديروا بحال الكشكوشه هكا بحال الرغوه. غادي ناخذ شي معلقه غادي نخلطهم مزيان باش تخلط لي داك الخماره مع العصير ديال الحامض مزيان. من بعد البنات ما تفاعلت لنا داك الخماره مع العصير ديال الحامض وتخلطوا، غادي ناخذوا المسحوق البنات اللي كنصبنوا به، اللي عندكم نتوما اي مسحوق كتصبنوا به، سواء بودر سواء سائل. من بعد البنات كناخذوا داك السبرديلات كنحطوهم البنات مقادين. هانتي كندير جوج حدا جوج حدا جوج، كل كنحطوهم بشكل مرتب باش تلقى الماكينة فين تصبن وكل فرده تصبن مزيان. ما نرميوهمش البنات بطريقة عشوائية باش تلقى حتى ديك الفراكه فين تدور وتعطيهم هذا الوقت يتصبنوا مزيان. هانتوما البنات دابا تشوفوني راه ما عمرتهاش كلها، ديما خليو الماكينة البنات منفسه، ما عمركم تدكسوها. راه قلت لكم البنات في الفيديو اللي فات. ها نتوما شوفوا الطريقة باش كنحطوهم البنات، حاولوا ديروهم بهذه الطريقة باش كيتصبنوا لكم مزيان، تكون النتائج ان شاء الله اللي تعجبكم. صافي ومن بعد كنحط البنات داك الغليقه اللي درت فيها داك الخلطة. وانا البنات هنا غادي نزيد المعطر ديالي. يستحسن البنات ديروا داك المعطر اللي درت انا، المهم كيبقى اختياري، غير هو كيعطي واحد الريحة واعرة لدوك السبرديلات ملي كيتصبنوا كتبقى ريحتهم زوينة. صافي البنات وكنريغلا على حسب ال programme اللي بغيت انا. غندير البنات programme قصير، هانتوما غتشوفوا البنات غندير 14، حيت البنات ملي غطولوا بزاف نتمنى ما ديروش زعما programme اللي طويل بزاف باش ما تخرجوش على دوك السبرديلات، حيت راه فيهم البنات غير الغبرة، راه ما فيهم شي حاجة غير الغبرة وشي وسيخ هكا غير خفيف وصافي دغيا كيتصبنوا. انا 14 المهم كتكفاني زعما البنات وداكشي كيبقى عاود اختياري، بغيتو تطولوا لهم ال programme نتوما تعرفوا. انا غير 14 ودابا تشوفوا ان شاء الله معايا النتيجة كي خرجات غتعجبكم ان شاء الله. صافي من بعد البنات ملي كتخرجوهم غادي تنشفوهم وخبعوهم صافي، وخبعوهم بعد ما كينشفوا صافي حتى العام الجاي ان شاء الله. النتيجة البنات قدامكم وشوفوها كي جاتكم وردوا عليا الخبر. ها نتوما البنات حلفوا عليهم جداد خرجوا كيحمقوا. السلام عليكم البنات، الفيديو جديد ان شاء الله.